w-394.com. Lions School. لما وصل واي وين الذكاء اللي تقول عنا او التحنيك؟ تطلب من عندي صلح وتقول لي صار دوما. صدقني حتى غبائك يضحك عليك. مو انت قلت لي يا ليو جماعتك جننونا، اخذت منك الف وعد في سبيل الراب العراقي للقمه نجيب. تبين انك مو رجال بطفولتك، كيف تكون انت رجال وكلك عابد صليب؟ عجيب، تستغل غياب الاسد وتسوي بها محارب ساموراي. وين الرجولة يا نتخ؟ ارسمها مكان الشارب. سمعت انك تريد تعيش عائلة بذل مثل ما عيشكم زوج اختك انت وامك قبل، ودركم ذاك المحل. لو بيها ذرة من الخير ما طلق هذاك الخبل. خوش نبي باكن لما جن واسن واي. لما واسن واي. Son testa vila mellu شل فيلا بلا بلو. لما تشتي بلا بلازو اشتت لا يوفيلا لامو. يوفيلا لامو. ما يفرتا بلا زلافو خوش ايفا بيرفا ابو. بيرفا ابو. بعيوننا شر وافكار كثير تخطر، لا تحاول تحتك لن تحصل نفسك تتورط في البداية، وغصبا عنكم باقين فوق بالقمه والكل قدام. لا ترفع الراية، الف جيم باء ياء، تدرون هذه الاحرف تعلن هوا باء. ما تقاوم الابرياء، ما ننافس ضعفاء، شلون تواجه شياطين؟ توقع انت بكمين من سنين، هزينا عروش الراب انتم عزين. طلعوا برا مستحيل الراب العراقي يتطور بوجود انكس بشرية. اسباب كثيرة مو واجب ننصح ونعلم نسمع مية. اشوف حقاد كثار، حقاد يتابعونا، هل هم جواسيس؟ لا صدقني معجبينا. احنا جينا رجعنا للدسات من بعد ما نهينا مهمتنا بانجازات، وهذا تهديد اعتبروه. يلا see you in the hell، see you in the hell. خوش نبي باكن لما جن واسن واي. لما واسن واي. Son testa vila mellu شل فيلا بلا بلو. لما تشتي بلا بلازو اشتت لا يوفيلا لامو. يوفيلا لامو. ما يفرتا بلا زلافو خوش ايفا بيرفا ابو. بيرفا ابو. قدامك مافيا زائد مغني راب، شكلي مسالم لكن تعاملي برهاب. يا كلاب راب العراق ما حد بيكم عاجبني، يا جمهور.